ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهارده معانا فيديو جديد وحلقة جديدة معانا ومعاكم على قناتنا على اليوتيوب. وزي ما شفنا اخر فيديو كان حاجة تايم لابس كده للسيشن ده سيشن متصور في استوديو. تمام، هنشتغل مع بعض كده نشوف هنعمله في ايه في الصورة وقبل وبعد. تمام. طبعا دي شوية اعدادات انا مظبطها ومسيفها عشان تبقى ماشية مع متناسقة مع السيشن كله. ده الفايل بتاع التسييف بتاع السيشن، هو مفيش تغيير كبير يعني كده نعمله، يعني حاجات بسيطة. بص الفرق كده معايا حاجات بسيطة، مش كتير. هنعمل open. طبعا الصور متصورة رو، الصور هتفتح معانا بالشكل ده. طبعا الرو احنا عارفين ان هو تقيل شوية فبياخد وقت، خصوصا ان الجهاز عندي ضعيف شوية. تمام، الصورة بتاعتنا فتحت كده. اول حاجة هنعملها ان احنا هنعمل دبل لاير للصورة بتاعتنا. هنبدأ نكبر الصورة بتاعتنا بالشكل ده. عندنا هنا الوش في شوية حبوب هنبدأ نشتغل عليها. هنيجي هنا عند أداة الميكسر براش تول. تمام، هنيجي هنا نختار كده وهنبدأ نصغر البراش شوية بتاعتنا. شوف كده الأماكن اللي ما فيهاش حبوب هنبدأ نعمل كده ننعم. طبعا ده عشان الوش بعيد عن في الصورة. تمام، يعني الوش صغير فاحنا مش هنبدأ نشتغل في تفاصيل ونشتغل ان احنا بأدق التفاصيل، لان كده كده الوش بعيد. تمام، مفيش تفاصيل باينة والكواليتي بتاعته بتبقى ضعيفة شوية عشان الصورة بتبقى الجسم كامل. تمام، فاحنا هنشتغل تنعيم بالشكل ده. تمام، نبدأ نيجي هنا نختار الأداة دي، نشيل الحبوب. تمام، نبدأ بقى نكمل تنعيم. خلي بالنا بس عشان هنا في حتت فيها إضاءة وفي حتت مفيهاش إضاءة، فاحنا مندخلش كله على بعض. تمام، يا دوب نعم البشرة بس مش أكتر. تمام، مبنقفرش في الموضوع عشان ايه، مبانش ان ايه اوفر. تمام، بس كده نشوف بيفور وافتر. موضوع ايه، حاجات خفيفة. تمام، نيجي نرجع لحجم الصورة الرئيسي بتاعنا بالشكل ده. تمام، نعمل دمج الاتنين لاير مع بعض، وهنيجي نشوف الصورة بتاعتنا محتاجة ايه. نعمل دبل لاير تاني عشان ما نبوظ، لو بوظنا حاجة نمسح اللاير دي. تمام، عندنا هنا الأرضية بتاعة الاستوديو متوسخة طبعا عشان ده يعني مش ورق، ده حاجة كده اللي هي ايه بتبقى موجودة على طول في الاستوديو. تمام،
هنيجي نحول دي، سوري بس الجهاز تقيل شوية. هنيجي زي ما قلتلكوا كده، هنقف هنا ونعمل، نختار الاختيار ده. تمام. نبدأ نكبر الفرشة بتاعتنا شوية. هنيجي نحاول ان احنا بقى ايه، نشيل الحاجات اللي في الارض دي بالتنعيم. تمام. واحدة واحدة. بس كده عشان الجهاز تقيل بس شوية، فاحنا ايه، حاجة هتبوظ معانا، هندوس كنترول زد، ويبدأ يرجع الخطوات اللي احنا ايه، اخر خطوة احنا عملناها. تمام. ونبدأ نشتغل كده بالشكل ده. طبعا عشان الجهاز تقيل، هوقف الفيديو، اخلص الارضية كده وارجع لكم تاني. ورجعت لكم تاني بعد ما خلصنا تنعيم الارضية. ده before، ده after، before وافتر. كل اللي علينا ان احنا يعني نعمنا الارضية الباك جراوند عشان تبقى باينة ان هي سوفت. تمام. ونشيلوا الاثار بتاعت الشوز والاقدام والحاجات الوساخة اللي في الارض يعني. تمام. اقرب لكم كده، شايفين انتوا الشكل قبل ده بعد. تمام. موضوع بسيط، مخدش مننا وقت، بس هو المشكلة في الجهاز ان هو تقيل شوية. تمام. هنيجي نرجع للأداة بتاعتنا بتاعت تنعيم الوش ونبدأ ننعم. دي هنا دي تنعيم سوفت شوية. تمام. والتانية تنعيم أكتر، إن هو بتدخل يعني ايه الحاجة كلها في بعض. نظبط الكرسي شوية. تمام. نبدأ كده نرجع للصورة بتاعتنا، نشوف محتاجة ايه. تمام. نبدأ نعمل دمج. نيجي نختار هنا الوش. عايزين الوش بس. تمام. هنيجي هنا عند curves، ونبدأ نعلي الإضاءة شوية. نيجي عند الشادو نعلي شوية. تمام. بحيث بس ان يبقى الظل على الوش ما يبقاش مقصرش. تمام. بس كده حاجة بسيطة. تمام. خلاص. هنيجي هنا هنختار تبييض أسنان. نقف هنا، هنيجي نقرب كده شوية، نعمل كده على السنان. بصوا كده، طبعا باين. تمام. صغر الأداة دي شوية. هنيجي عند العين 20 مثلا، نبدأ نعمل كده. تمام كده. تمام. تمام. نعمل دمج. نيجي هنا نعمل بس تنعيم للحتة دي. بص، تعالوا بقى نشوف الأداة التانية بتعمل ايه. بتدمج الألوان في بعض، فبتضيع الشادو وبتضيع كل حاجة. احنا كنا عايزين نشيله بس النقطة بتاعت الخيال اللي هنا دي، هنا في الباك جراوند برضو. بس كده الموضوع ايه بقى كده في اللذيذ. نرجع للصورة بتاعتنا تاني.
طبعا انا اشتغلت على السيشن كله خلصته، فانا مظبط الالوان ومظبط كل حاجه. فانا كل اللي عليا ان انا هاجي اعمل هنا open، هرجع للسيشن، هلاقي ملف بي اس دي متسيف تمام في الحاجات اللي انا اشتغلت عليها عشان اشتغل على كل السيشن بنفس الالوان. فاحنا هناخده كده الالوان نحطها هنا، نقفلها تمام. مفيش حاجة تاني عندي غير اللوجو بس، مش اكتر. احنا مش محتاجين اللوجو في حاجة، فاحنا هنقفل الصورة دي. نرجع للصورة بتاعتنا دي بقى. هنا ده هنا انا معلي الاضاءة شوية، مفتح الاضاءة تمام. هنا ده تعديل اللون الابيض دوت تمام. ده هنا تعديل الباك جراوند تمام. هنيجي هنا ممكن بس نعمل دبل لاير للون الابيض بالشكل ده. نعمل بقى دمج الكل ده مع بعض. هنيجي نعمل شارب الصورة بتاعتنا، او هنلغي الشارب ده كنترول زد، وهنيجي نعمل شارب مور تمام. نيجي نعمل كده زوم على الصورة بتاعتنا. نعمل دبل لاير، نيجي هنا في حسنة او في حاجة هنا عايزين نشيلها. عايزين نعمل بقى اخر حاجة معانا في الصورة، النني بتاع العين تمام. نبدأ نفتحه شوية بس بالشكل ده تمام. تمام كده احنا يعتبر خلصنا الصورة بتاعتنا. بصوا كده، اوريكم before واوريكم after. هنيجي هنا هندوس على اخر واحدة كده عشان نحفظ اللي احنا كنا اشتغلنا عليه ده كله تمام. ندوس كده، دي بداية الصورة تمام. ده كده بعد ما خلصنا. ويا رب يكون الفيديو عجبكم، ولو في اي حاجة سيبولي في الكومنتات وهرد عليكم كلكم، واشوفكم في فيديو جاي ان شاء الله. سلام.